هاي مثل ما تشاهدون، هاي الحصيرة، سوينا هاي الحصيرة، هاي راح نسوي عليها الاساس مال القفص. هو لا لحيم ولا كل شيء ما سوينا له شيء. برغي، هذا برغي الزاوية، باكر بتفلشه تسويه. وهسه بلشنا هذا على متر متر، من هنا لهنا متر. شوفون، هذا من هنا متر لهنا متر، على مود شنو؟ السيم يجي ان هذا السيم راح نجيبه متر في مترتين ارتفاع. وايضا شوف شلون سويناهن. هذا اخوان زايد شغل حلو، انا من زمان اشتغل وعلمت يعني جماعة هواي. احسنك من اللحيم تتفلشه بعدين تقطعه، تخلي صغره كبره. هذا فالشي اخوان، ما اقدر اصور وانا اشتغل لان والله ما اخذ راحتي، يعني شوية صعبة علي، انا بوحدي اشتغل. هذا منا قطعناه، راح يصير الارتفاع منا مالته 90 العلو مالته اخوان، ومنا متر. ليش؟ على مود السقف يصير مايل من الامطار. لان هذا قطعناه على 90، حسبناه هو وهاي الحديدة، هاي الحديدة وبعد حديده وياه ويا هذا، صار ارتفاعه 90 مضبوط، يعني 82، وهاي 4 86، وراح تجي وحده فوق 4 سنتيمات، هاي 90. ومن هنا هم نفس الشيء، هذا سويناه 92 و8 متر، مترتين يصير بارتفاع مالته اخوان، منها مترتين ومنها راح يصير 90، على مود تصيد التسلط مال الماء مال المطار. هسه نكمل ونشوفكم يعني ان شاء الله. وهاي مثل ما تشاهدون وصلنا هاي المرحلة، هاي كلها قفلناها بالكامل. بعد عندنا هذا منا من فوق سوينا هذا الحديد، وهذا منا من 4 جهات، وبعدين نبدي نقسم بيه اخوان. شوفوا هذا الشغل برغي وزاوية، لا لحيم ولا كل شيء. تابعوا يعني للأخير. هاي اخوان قناكم بيوم ثاني من تصوير، وما شاء الله 5 ايام 6 ايام كل شيء ما قدرت من المطر. فاخوان اختلفت النية عندنا، فصارت مو 5 اقفاص، صارت 10 اقفاص. يعني هذا صار متر فوق، خلينا هذا الخشب، ومتر جوا. لا بعد ما مكملين، ان شاء الله نكمل، راح نشوفكم اياها كلها حلقة واحدة. شوف اخوان هذاك 1 2 3 4 5، جوا 5 صار 10. وهاي من هنا ما نقدر نصعد منها على الخشب هذا، فسوينا منها نطب من هذا الباب من جوا، وسوينا هي الشغلة. شوف اخوان هاي نرفع هيجي رزات، نطب من جوا ونرفع، نشوف الافراخ الفوق لزم الطيور بيها. وراح يصير هنا باب صغير، يعني مجرد بس باب صغير. هاي بعدنا جوا نصبها بعدين، نشوفكم اياها ان شاء الله حلقات كاملة راح نسوي لكم. والله يا اخوان هذا الجهة صارت 90 الارتفاع الكلي، وهذا من صار متر على متسليط. وجبنا هذا السيم اخوان، هذا اللي يجيب سيم يجي من هذا، هذا اكو سيم صيني درجه اولى، اكو عراقي يدير بالكم من عنده شوي يصير ارخص. هذا ارقى سيم، هذا متر في مترتين، القطعة ب 10000 دينار. هذا القطعة ب 10000 دينار. والله اخوان شوية مريض ما اقدر، اسم الله عليكم ظهري شوية انبرق وعليك بدي اشتغل ما اقدر. فنكمل ان شاء الله وتابع للاخير.